ما حسيت بجمالك الا هسه. انت مو بس جميلة، انت تخبلين عفاف. صدقيني انت تستحقين اكثر من السعادة نفسها. محمود، انت تحبني مثل ما انا احبك، صح؟ تردين تصير عفاف؟ اي. انا ما حسيت بحبك الا هسه. الله، ما دا اصدق، احس هم انزاح من عندي. هسه صارت الحياة طعم ويا انسان احبه ويحبني. ما معقولة محمود، ما دا اصدق. معقولة وصدقي ونص. هاي غرفة النوم مالتك، تعجبك؟ تريدين اغيرها؟ حبيبي، قلت لك اي شيء يجمعني انا وياك عندي مثل العسل. المهم انت وياي وبس، كل شيء ما اريد بعد. لا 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 محمود، ارجوك. محمود، انا هسه زوجتك بحكم الشرع، صح؟ لا حبيبتي لا. شنو لا؟ شنو لا محمود؟ شنو لا؟ تخبرني. لعد والحب والمشاعر والاحاسيس هاي كلها كذب؟ لا مو كذب. عفاف افتهميني، انا قلت لك ازوجك، ما قلت لك اتزوجك. يا انا شنو احكي محمود؟ تخدعني بكلمه انا وجهي محمود. لا انت مو قلت لي انا راح اتزوجك، شنو ازوجك؟ عفاف انا فعلا احبك، بس ما اقدر اتزوجك. زين ليش غشيتني؟ ليش ورطتني؟ وين اطوجي هسه كله؟ وين اروح؟ كافي كافي، على كيفك وين نفسك، كافي. شلون على كيفي؟ شلون على كيفي؟ تقول لي اساعدك، شلون تساعدني؟ شلون تقدر تساعدني؟ بس قول لي شلون، فهمني محمود، فهمني، راح اتخبل والله، راح اتخبل. يا ربي، وخر ايدك، وخر ايدك يا مجرم، اللي مثلك ما عنده لا ذمه ولا ضمير. اسم لسانك ترى قصه، دا اقول لك كافي، انا جاي اريد اساعدك. شلون تساعدني وانت اللي هجمت بيتي وبيت ابويا؟ اقسم بشرفي اريد اساعدك.